السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جيتكم فيديو جديد، فيديو لي اكثر من رائع ومكان يعني هائل جدا. يعني ما تصوروش هذا المكان شحال زوين. فيديو اليوم تنقدم لكم يعني غير معتاد ديال الفيديوهات ديالي اللي تنحضر معكم. اليوم ندير معكم جوله في واحد يعني قريه، او يعني تسمى الان يعني بمدينه، لحقاش يعني ولات تحطت يعني في خريطه، ولات مدينه، هي مدينه تونت. صراحة فيها واحد المكان يعني ما عادش يعرفوه، يعني بزاف ديال الناس غادي يعرفوا غير الناس يعني اللي من عين المكان. فهي قريب هذا المكان بالضبط الجالس، لا تتسمع بها. فهو مكان جد جد رائع. واليوم بغيت نشارك معكم يعني الجولة ديالي فيه. صراحة عجبني وقلت لما لا انني نشاركه معكم وتشوفوا يعني وتعرفوا على البلاصه كي دايره. ما شاء الله هذا العام يعني الخير يعني كان كتير في الشتاء، وتشوفوا الطبيعه كي دايره. اليوم بغيت نوريكم هاد المناظر الخلابه هذه، وكذلك بغيت نوريكم يعني تعرفت على واحد السيده تما وشفتها تتحضر واحد الكيك. صراحه بسيط يعني جدا. كيك ديال الجبل او كيك لاول مره غادي صراحه هو كيك يعني يومي المعتاد يعني عند بزاف ديال الناس، ولكن بطريقه مختلفه. وهو في مقلاة ديال الحرشه، يعني طريقه بسيطه وجميله بزاف. وتيتصاوب البنات بالبيض البلدي، يعني كلشي بلدي، كلشي ديال الجبل، يعني كلشي طبيعي. دابا غادي نرجع باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير ديال هاد الكيك هادي. صافي البنات، انا مشيت هنا لقيتها يعني يلاه بدات فيها. درت فيها 4 ديال البيضات بلديين، درت فيها 2 خمارات وقبصه ملح، درت كاس ديال سكر سنيده، وغنضيف كذلك كاس ديال الزيت النباتيه. صافي وعادي تبدا تحرك هاد المكونات مع بعضها. اعتذر البنات بزاف على التصوير، صراحه ما كنتش ناويه نصور، ولكن ملي لقيت يعني وصفه جديده يعني وطريقه جديده حبيت انني نشاركها معكم. يعني هاد الكيكه البنات ما تتعتمدش فقط على البيض اللي بلدي، تتعتمد كذلك على واحد المكون اللي انا صراحه ما مهلفاش عليه نهائيا. يعني حنا الكيك ديالنا اليومي تنديروها بالدقيق الابيض او الفورس. هذه دارتها بدقيق القمح الكامل، يعني او دقيق الزرع كيف ما تتشوفوا. دارت كاس ديال دقيق القمح الكامل. صافي وخلطتها البنات، ومن بعد كيف ما تتشوفوا هذا هو الخليط كي تيجي اصفر، يعني داك البيض هو اللي عطاه هذا اللون هذا. صافي وخلطت البنات، ومن بعد رشت المقلد الحرشه بقليل من الزيت والقليل من دقيق القمح الكامل، وضعتها في الفران تسنات على ما طيب كيف ما تتشوفوا. من بعد دهنتها بالكونفيتور من الفوق، وضعت ليها يعني اللوز المهروش من الفوق كيف ما تتشوفوا. بنات جات لذيذه لذيذه بزاف بزاف، كيف ما قلت لكم يعني طبيعيه. اول مره عادي يعني تكون تحضر قدام يعني كيكه بدقيق القمح الكامل وبالبيض البلدي. يعني جات رائعه بزاف. ومن بعد البنات بغيت نشارك معكم طيبه الخبز، وقت انني نصور لكم حنا مهنيين يعني غير الفران. هذه البنات تسمى بالنسبه اللي ما تعرفوش يعني معروفه، ولكن نقول لكم اسم ديالها، وهي الفورنه، تيقولوا ليها الفورنه. تدير هادوك شطب ديال الزيتون، او يعني هادوك اعواد ديال الزيتون بالورق ديالها كيف ما تشوفوا، تديرهم في قلب هذيك الفورنه، تتشعل فيهم العافيه. هاد الفرن البنات عندها من الفوق واحد الثقب من الفوق، تيكون يعني محيده له الغطايه ديالو. وفوق ها هو كيف ما تشوفوا معايا، فتتحط ليه هذيك الغطايه تطفى، سبحان الله هذيك العافيه ما تتبقاش. صافي تتبقى تشعلو هذاك بهذاك العود اللي في يدي هكا، تتعطيه هذاك الاوراق ديال الزيتون هما اللي تتشعل فيهم يعني النار كيف ما تلاحظوا. صراحة هو يعني واحد يعني شيء جديد وجميل، ولكن يعني صراحة نحس نعوانهم تلقاو كلشي ساهل وما تنقدوش عليه بنات. ومن بعد يعني تتشد هذاك الثقب الفوقاني ديال هذيك الفرنه، وتتاخذ هنا هذيك العصا كبيره وتتربط في الراس ديالها هادوك العصايات ديال الزيتون او الشطب ديال اوراق الزيتون، وتديرها هكا في الماء وتتبقى تشطبها من الداخل كيف ما تشوفوا. دارتها هنا في الماء، تتبدا تتشطب هذاك الداخل ديالو باش ما تحيد منها يعني داك الفتات ديال الحرق ديال داك اوراق الزيتون. تتبقى تشطب هكا وتتخليها في داكشي في الباب. صافي من تتنقيها تترمي فيها الخبز كيف ما تشوفوا.
صافي هنايا غادي ترمي هذيك الخبز اللي عندها كلها، ومن بعد غادي تشد الباب ديال هاد الفرن وغادي تخليها تطيب، يعني تطيب من التحت ومن الفوق قد قد كما تتشوفوا. من بعد البنات ما طابت هي هذه الخبز كما تتشوفوا. صراحه استسمح نسيت ما حليتهاش صراحه، من الداخل تجي يعني كيسفنج، تجي زوينه بزاف. صافي البنات هذا هو الكوتي في الجبل اللي كان، يعني بود بلدي، خبز حتى هي بلديه، كيكه حتى هي بلديه، وكذلك الحرشه، زيتون، يعني الاشياء اللي موجوده على الطبله. صراحه استمتعت بزاف يعني بهذه الفكره ديال الكيك والخبز. يعني كلشي صحي 100%. صافي البنات، ومن بعد هنايا كنت راجعه بحالتي كيف ما تشوفوا. السما يعني غيمات وكنت هادي طيح الشتا. صافي وهنايا ما نقول لكم الا بصحه وراحه، ونتمنى انكم تكونوا استمتعتوا معايا بالجوله ديالي. يعني وشفتوا كاين يعني بزاف ديال الناس اللي ما ممكنش يعني انهم يكونوا شافوا هذا المنظر هذا، يعني الطريقه ديال الخبز كي تتكون يعني في الجبل او في العربيه كما تنقولوا. صافي نكون فتكم بديك كيكه ديال البيض البلدي وديال الدقيق ديال القمح الكامل. كيف ما قلت لكم جات رائعه، جات بنينه بزاف. صافي البنات نخليكم هنا تستمتعوا بالمنظر ديال هاد الجبال هادو. شكرا على المتابعه ديالكم لا فيديو، تسنوني غدا ان شاء الله في فيديو جديده. شكرا على المتابعه ديالكم، شكرا على اللايك ديالكم، شكرا على التعاليق ديالكم، تفرحني بزاف بزاف. ما تنساوش توصلوا هاد الفيديو هذا لاكبر عدد من اللايكات، باش الناس اللي على برا كلهم يتعرفوا على البلدان ديالنا. مع السلامه، باي باي.